إذاعة الشباب والرياضة من القاهرة. انت الأصيلة يا مصر وكلنا عارفين، انت الأصيلة يا مصر وكلنا شاهدين. ترابك عز أجيالك وشمسك عالية في سحابك. تغيب الدنيا لو غبتي يا مصر جميلة بشبابك. مصر جميلة مصر جميلة، خليك فاكر مصر جميلة. مصر جميلة. انتصار غريب. دكتور رضا عبد الحليم، الباحث في الآثار المصرية القديمة والمدير العام بوزارة الآثار. الأهرامات يعني بتشغل الرأي العام العالمي والمصري لآلاف السنين القادمة، لكن كتير ما يعرفوش الهرم ده كان بيعمل إيه، وظيفته إيه. الهرم أي حد يشوفه من بعيد لازم يقف قدامه إجلالا واحتراما لوجوده ورسوخه في مكانه منذ آلاف السنين. يعني احنا أجدادنا هم اللي عملوا الهرم ده. فكرته جت منين؟ ازاي تجميع أحجاره ازاي اتحطت لفوق بالارتفاع العالي ده؟ يعني هرم عندنا زي هرم خوفو على سبيل المثال كان ارتفاعه 146 متر، يعني اكتر من حوالي 40 دور عمارة 40 دور. ازاي طلعت في الوقت ده في العصور القديمة دي من غير اي روافع او آلات في العصر بتاعها؟ فكرة وجود هرم نفسه ازاي خد الشكل الهرمي دي خلت العلماء قعدوا يفكروا ليه ما عملوش بيضاوي، ليه مش مربع، ليه مش مستطيل، ليه مش دائري. فالهرم كان كفكرة لها أكتر من فلسفة. طبعا العلماء الآثار كلهم أكدوا أن الهرم ما هو إلا مقبرة للفرعون أو للحاكم. كون الهرم يبقى جنب موجود في منطقة أثرية يبقى لازم له عناصر، مش هرم لوحده كده، هيبقى جنبه معبد وادي، معبد جنزي، طريق صاعد، ومراكب. عناصر المقبرة أو عناصر الجبانة الهرمية، لأن كان قرب النيل. الأحجار بتاعت الهرم دي كان لازم تيجي عن طريق وسيلة نقل. إيه الوسيلة الوحيدة اللي كانت عند مصر القديم؟ هي نهر النيل. وذلك كان نهر النيل له احترامه وقدسوه وجعلوا له معبود اسمه حابي. النترت أو المعبود أو القديس بتاعنا في مصر القديمة حابي ده كان رمز إنه حامي النيل. هو حابي وليس حابي، الناس حابي. بتلخبط. انا مصر ان هي على حابي ولازم ننطقها صح عشان نعلم الناس. زي ما كنت برضو قريب في حلقه من الحلقات قلت هو اسمه خاع افرع، ما حدش يقول خفرع. خاع افرع، خاع افرع، مين كورع، ما فيش منقرع دي خالص، منقرع الباب. فاحنا في حاجات بنصححها للعامه بتوع الشعب ولشعبنا البسيط ولاخواتنا ولزمايلنا في الاثريين. يعني اخر سؤال دكتور رضا عبد الحليم، كم هرم بالظبط كده في مصر او تقريبا؟ يصعب حصر العدد النهائي لوجود اهرامات، لان كل يوم المعول بتاع الاثري في الحفائر بيلاقي لنا اثار قد تكون اهرامات. بعض الناس قالوا انهم تخطوا 120 هرم، وده اقرب فكره، اقرب حاجه للصواب. ولكن اللي ثابت لينا ان هو كل يوم بنلاقي اهرامات، ولو سمحنا بالحفائر تشتغل من جديد هنلاقي اهرامات كتيره جدا فعلا. لان عندنا الملوك كانوا كتير، فكل ملك عاوز هرم لوحده غير الزوجات كمان. انت الأصيلة يا مصر وكلنا عارفين، انت الأصيلة يا مصر وكلنا شاهدين. ترابك عز أجيالك وشمسك عالية في سحابك. تغيب الدنيا لو غبتي يا مصر جميلة بشبابك. مصر جميلة مصر جميلة، خليك فاكر مصر جميلة. مصر جميلة. انتصار غريب.
إذاعة الشباب والرياضة من القاهرة. انت الأصيلة يا مصر وكلنا عارفين، انت الأصيلة يا مصر وكلنا شاهدين. ترابك عز أجيالك وشمسك عالية في سحابك. تغيب الدنيا لو غبتي يا مصر جميلة بشبابك. مصر جميلة مصر جميلة، خليك فاكر مصر جميلة. مصر جميلة. انتصار غريب. دكتور رضا عبد الحليم الباحث في الآثار المصرية القديمة والمدير العام بوزارة الآثار. المعبد، الإنسان المصري القديم طول عمره متعبد، عرف الإله، عرف الخالق. فكرة المعبد باختصار كده وبتقربنا لعصرنا الحالي في إيه وإيه وإيه؟ المصري القديم اعتبر ان المعبد ده هو اهم عنده من بيته الشخصي. يعني في البيرنسو والبيرنتشر او البيرنتر بالهيروغليفي. البيرنسو ده كان القصر. المصري القديم ما اهتمش بيه، بدليل ان احنا ما لقيناش قصور للملوك، اللي هو بيت الملك، البيت الشخص اللي عايش فيه حياته الدنيا الاولانيه. المصري القديم اعتبر حياته قصيره جدا، ما هي الا يعني لحظات، وهيروح للحياه الاخرويه الممتده. فاهتم بالمعابد وسماها البيرنتر او البيرنتشر او نثر، بيرنتر اللي هو بيت الاله. قدس هذا المكان ويهتم ببنائه، جلب له الاحجار اللي تعيش اكبر وقت ممكن. يعني معظم المعابد هنلاقيها من حجر الجرانيت الوردي والارضيه بازلت. حاطط الخلود في اعتباره وهو بيبني. طبعا ربط بين الاحجار والالهه في مصر القديمه. يعني حجر زي الحجر الجيري رمز الاله رع، حطه في المعبد. الحجر الجرانيت رمز الاله اوزوريس، هو والبازلت الاثنين. فعلاقته كلها كانت كامله مرتبطه بالارباب في مصر القديمه، لان لحد النهارده كمان ما زلنا متمسكين بعباده الله اللي هو كان زمان اسمه النتر او النتشر. اذا دكتور رضا عبد الحليم، المصري الحديث بيحاكي جده المصري القديم في تدين او الاعتقاد بالخالق. احنا وارثين تماما كل حاجه عملها المصري القديم. حتى اوضاع التعبد في التماثيل بنلاقيه، لقينا تمثال منظر قاعد. زي السجود او الركوع. طبعا كتير، مش منظر واحد، يا اما منحوت، تمثال منحوت وساجد، يا اما راكع، يا اما واقف في شكل تعبدي اللي هو حاطط ايده اليمين على ايده الشمال وضامم ايده القبضه كده لفوق على صدره في وضع تعبدي، اللي هو تطور واصبح حاليا اللي احنا بنحط ايدينا على صدرنا ايا كانت فوق البطن او تحت الصدر بشويه. هو وضع موروث بالنسبه لمصر القديم والحديث. وتقديم القرابين لحد النهارده احنا برضو بنقدم القرابين. ما زلنا لحد النهارده لازم نروح الاوليه والبيت بتاع الاله اللي احنا مسمينه بيت ربنا، ونحط فيه اللي احنا ما نقدرش نحطه فيه في اي حته تانية غير كده. حتى المسيحي مننا بيروح يحط في الكنيسه اعتقادا منه ان ده بيت ربنا. المسلم يحط فيه المسجد. والقربان، كلمه طبعا القربان كلمه موجودة. القربان ما زالت ممتده لدرجه ان احنا لحد النهارده بنعمل القرابين دي في المناسبات الدينيه، الاعياد، ونطلع نترحم بيها ونروح بيها على المساجد. القرص اللي احنا بنعملها ديت كمسلمين طبعا. والقربان في الكنيسه كمسيحيين شبيهه جدا بالقربان اللي كان بيتصور في النقوش المصريه القديمه. هي تيبيكال صوره كان منها، زي الخبز المدور. صوره منها. وده موروث حضاري موجود، لان الشعب المصري هو ممتد وحضارته لم تنقطع حتى بدخول عليه بعض العناصر الأجنبية الحاكمة اللي جت في العصور المتأخرة من تاريخ مصر القديم. انت الأصيلة يا مصر وكلنا عارفين، انت الأصيلة يا مصر وكلنا شاهدين. ترابك عز أجيالك وشمسك عالية في سحابك. تغيب الدنيا لو غبتي يا مصر جميلة بشبابك. مصر جميلة مصر جميلة، خليك فاكر مصر جميلة. مصر جميلة. انتصار غريب.
إذاعة الشباب والرياضة من القاهرة. انت الأصيلة يا مصر وكلنا عارفين، انت الأصيلة يا مصر وكلنا شاهدين. ترابك عز أجيالك وشمسك عالية في سحابك. تغيب الدنيا لو غبتي يا مصر جميلة بشبابك. مصر جميلة مصر جميلة، خليك فاكر مصر جميلة. مصر جميلة. انتصار غريب. دكتور رضا عبد الحليم الباحث في الآثار المصرية القديمة والمدير العام بوزارة الآثار، يمكن لحضرتك بعض وجهات النظر الظريفة جدا والمميزة، منها ان احنا ممكن نستغل فكرة الترويج السياحي من خلال الآثار في عمل معارض متخصصة. نفهم بقى القصة. القصة بدأت ان انا ما بقف قدام تمثال من التماثيل الجماعية وبالذات الملكية، ده محتاج ان احنا نعمل له مؤتمر. الجماعية يعني اللي بتجمع الملك مع وأسرته. الملك واقف وزوجته جنبه والأولاد من تحت وبيلمسوا الجسد المقدس اللي هو جسم. مش ملوك بس يا دكتور، يعني في برضه عائلات عادية كانت بتتصور في، بس اللي بدأ بالحكاية دي الملوك والعائل والبقية الشعب بدأ يقلده، مش الشعب العادي اللي عمل كده، يعني قليل قوي اللي هم الطبقة الثانية، طبقة الأشراف بنسميهم احنا. وفي بعض المناظر اللي بتجمع بين الأصدقاء، مش بالزبط. لازم العائلات يعني. وبنلاقي فيها نوع من الملامسه وحاجه جميله جدا. ده لو اتعمل لها مؤتمر ويبقى دولي، الناس تيجي تشوف النهارده هنعمل مؤتمر للتماثيل الجماعيه في مصر القديمه، ونحطهم يعني نحطهم في مكان لوكيشن يكون واسع زي المتحف الكبير ده اهو اللي لسه صحراء، لو اتعمل قدامه كده معرض كبير لاثار جماعيه ملكيه او غير ملكيه، ويتعمل عليها مؤتمر والناس كلها تدرس طول ارائها وافكارها. دي فكره هتجيب دخل كويس قوي للسياحه، وهتنشط افكار عند الشباب الاثريين، يخليهم يفكروا ليه التمثال واقف كده، ليه مقدم رجله دايما رجله الشمال ومؤخر اليمين في وضع معين، ليه بيحط ايده على الكتف ما بيحطش ايده على حته تانية. في حاجات كده بتلفت النظر الاثري، خاصه اللي فينا درس فن. وانا كمان يعني كنت متميز في الحكايه دي، ان انا كانت الدكتوراه بتاعتي في المدارس الفنيه للتماثيل الملكيه في عصر الاسره 12. فدي خلتني اخد بالي قوي من الدوله الوسطى بقى. وضع التماثيل الفن كله الملكيه والمدرسه الواقعيه. الواقعيه ده 5 مدارس. الدكتوراه بتاعتي ظهرت فيها 5 مدارس فنيه في عصر الاسره 12 للملوك بس. ما بالك بالافراد بقى، هتلاقي مدارس كتيره جدا. لان دي ارتبطت بالعواصم اللي كانت فيها الاسره 12. يمكن دكتور رضا عبد الحليم في نوع من انواع السياحات ما بناخدش بالنا منه كتير، اللي هو السياحه العلميه. أيوة. يعني ممكن المعارض دي تلفت نظر الطلبة والدارسين في جميع أنحاء العالم، والآثار المصرية والفنون الجميلة كمان بتكون مرتبطة بالفن المصري القديم. يعني ممكن يجي لنا طلبة وباحثي علم من طلبة الآثار والتاريخ والحضارات والفنون الجميلة والرسم والنحت ألخ. طبعا الفنون الصغرى اللي احنا بنسميها في علم الآثار فنون صغرى. عندنا حاجة زي الأشابتي، زي الجعارين، ده ممكن يتعمل عليها مؤتمرات جامدة جدا ويطلع فيها أفكار احنا ما درسناهاش في الكلية. يعني الكلية كانت محصورة بين كلام عام، يديك المادة فنون صغرى. فاحنا دلوقتي بنفتح ذهننا ان احنا نشوف حاجات تانية حضارية تدي آفاق واسعة في علم المصريات. صحيح. وفي الفنون الصغرى اللي هي كانت متعددة، وشبتي وتماثيل وجعارين وتوابيت، كل ده داخل في مادة كبيرة قوي اسمها الفنون الصغرى. انت الأصيلة يا مصر وكلنا عارفين، انت الأصيلة يا مصر وكلنا شاهدين. ترابك عز أجيالك وشمسك عالية في سحابك. تغيب الدنيا لو غبتي يا مصر جميلة بشبابك. مصر جميلة مصر جميلة، خليك فاكر مصر جميلة. مصر جميلة. انتصار غريب.